سلام تعني هبلي كبرات فتوات تخطات مدف سابوين تايمس لمون كم تلمود نزع للسحرنا يوم حصرتن وانا ونزلنا مزينات حزنا لكم مسينا لنا نسنا مكتالكم نعدم فلما كان عندنا تفاتهم نباهم كنبن روزاتو بريزيدنت إيرترا إساياس أفورقي مس بريزيدنت قبسي عبد الفتاح السيسي ممكارم تقليصم زرزر حبريتاك هلون نايم قبل علي جنرال تادس ورده تفتينو زتبخالفة نقت لزمركات زرزر حبريتا عب مدلونات خاتيتو نباهم كقربيوم تقرواي جنرال ان بريزيدنت إساياس أفورقي نهزب إيرتران كبيد زيتها بحالفة خراسميعهم بزرزر نملكة توسخ زرزر حبريتان أيوم كورات فتوات تخطاتلتنا زيو من قالوتن زكاة عليتها ومدلونا اسكع في السامة بمزنح كتكتاتل وند عدمنا لايك كومنت شير سبسكرايبين تقورو بتحتنا نعدم سرحت سجنا أبيات تمرتي أبي زوفا مبرات جراي وردا قلو مقدم يكايد كم زلو تقليصون كابي بانك عالم بسترخبه حجز بيت صحفة داق محويتن هنساتن جزيو من محدار تقري هنساتن سجنا نزي تقبرلن حموشت أبيات تمرت اللومي إسرات كم تكلت تشحن عصر جمانتن عام تمرت تمرعن نقل قالوت كفت كم استقبرات تقليصون أبتي من رقاس نسر عزي ترخبو حلا في بيت صحفة داق محويتن هنساتن تقري إنجنر تيروس قبري هرب بشوم حزبي زمات صحافتي أبي علو كمزو عالم الرقاص توسخ هافتن نخمصم صعر مقبار كابانا زصب سرح يكولو طقيسوم اللوم انجنير تيروس كمز حبروه تግራይ ሰፍሕቲ ዕንወት ዝበጽሐ ምስት ምዃኑ ኣብ ዳግመ ሕውየትን ህንጸትን ትኩረት ዝገብሩ ፕሮጀክታት እንትጅመሩ ከነፍጽሞም ስለዘይንክል ሳልሳይ ወገን መጽኡ ንኽሰርሕ ሓሳብ ይቐርብ ነይሩ ክብሉ ዝጠቐሱ እንትኾኑ ይኹን እምበር እዞም እንምርዖም ዘለና ፕሮጀክታት ተስፋ ናይ ህዝቢ ትግራይ መሰረት ዘንጽፉን ናይ ምፍጻም ዓቕምታትና ዘረጋግጹ ፕሮጀክትታት እዮም ክብሉ ጠቂሶም ኣለዉ እዚ ሎሚ ተመሪቑ ዝኒሆ ፕሮጀክት ብልዕሊ 225 ሚልዮን ብር ዝተሰርሐ ህንጸት حدشن صقنا نبر ممهري كفلتات انتخون نخيد ممهرن مستمهرن دلوات خوينم لومي عسرا تقمتم 2018 عام تمرت باقوات ازراغز بعلي تمرقم اللوم كابه صباح جميرو كابه نفسه كفه تقعزاي حان تقرشين عقال قدعة تقادلتن مكابه كم سرح بيرو مقعزيان ترانسبورتن تقراي قليسون از استقلصه كوميشن حربينيات تقراي مس بيرو مقعزيان ترانسبورتن تقراي ناي حبار سممعنت فيرما بريس كونفرنس انت سالوتو يوم حلافي بيرو مقعزيات ترانسبورت تقراي اي تتعدل منغستو كم زقلصون كابه نفسه كفه تقعزاي حان تقرشين عقال قدعة تقادلتي كابه مس كوميشن حربينيات تقراي بمتحبر كسرح مقانون قليسولهم اتبيرو عبي مقعزي حزبي عبي قرب اوان كابن نابن عبي زقبر قعزو زتاعتاتو تكنولوجي تكت بمتقام تقعزتي نمحكمي اقالات قدعات تقادلتي سراوي تقرين زوعل هافتي مأكابه سرحتي نمعواته كله كتحابر صاوعيت اقريبهم اللهم إيتيكيت عبي مبزحتين من نهاريات تقراي سرحو كمز جمر زيت أقصوها أي تتعدلم لعلي كل 250 وقنات عدل سرح كمز تفترلم اتهم زبز حدما تقارل تمخانم قالي صاملهم عبي تقراي لعلي 9 مليون تقوعستي ببعمتو كابنا بني قوعزيوم كبلز قلس اتحلافين بز مسارة زدما 9 مليون بر بعمت نقودات أكلات تقارل تمحقز كمز كال آبتستو خابي مقلز تحابيرو لهم كوميشن حربينيات تقراي ناصر ممحور وقرم حربينيات تقادلتن سدراس واتن كبرن ربحن زرخبولن زحقازولن سرحتي إنات سرح كم زركب قليصة بلهم حابتهم سرحت اتحدد ما بيرو مقعزيان ترانسبورتن تقراي حان تقعزو حان تقرشين عقال قدعاتن تقادل تزوعل حافتي متأخاخ بأسرارها متتاو تغيصة بلهم إذا سناي تقبار نخالو تابعت عيو مرأيا كم زخونن بصفحون بزل على ندما تساتفو هزبي تتقام نسدراس واتن حربينياتاتن تربحت مقبار كم زخل نازي دما بقلسي مس هزبي بمرده زسالت مخوانو قليصوم اللوم اتي كاف هزبي زركب هافتي آبي موعلو كمزو على بقلسي نهزبي علاو كم زخون اتهم حلافي وسيخوم تقيصوم يوم حافشاو هوسبيتال كويحة كابي 24 اسكا 29 تقمتي كل تشحران 18 عام تمرت باقوزات راقز نصاو فري مطبحة عين كم زسالت حبيرو
ዋና ስራሕ መካይዱ ሆስፒታል ኩሓ ዝኾነ ኣይተመረሳ ገብረ ስላሴ ከም ዝበሎ ሓፈሻው ሆስፒታል ኩሓ ምስ ሄሜልያን ካትራክ ፕሮጀክትን ቢሮ ጥዕና ትግራይን ብምትሕባር ኣብ ዞባታት ማእኸል ምብራቕ ደቡብ ምብራቕ መቐለን ደቡብን ናይ ምምማይ ስራሕቲ ከም ዘሳለጠ ዝገለጹ ኮይኖም በቲ ወፍሪ ተጠቀምቲ ግልጋሎት ሕክምና ዓይኒ ዝኾኑ ድማ ነዚኦም ካልኦት ወገናት ዝሓቁፍ ንልዕሊ 4000 ወገናት ከም ዝወሃብ ኣረድዮም ኣለዉ ኣብ ዝተፈላለዩ ዞባታት ትግራይን ጎረባብቲ ክልል ንዝመጹ ወገናት ዝወሃበ ነፃ ወፍሪ መጥባሕቲ ዓይኒ ከም መደቀሲ ምግብን ካልኦት ወጻኢታት ከም ዝሽፈነሎም ድማ ኣይተመረሰ ወሲኾም ሓቢሮም ኣለዉ ሕማም ዓይኒ ብዝተፈላለዩ ምክንያት ከም ዝኽሰት ዝሓበሩ እቶም ሓላፊ ብፍላይ ድማ ከም ምትካኽ ሽጋራ ሓያል ጨረር ፀሓይ ዕድመ ምድፋእን ወዘተ ዝበሉ ድማ እቶም ቅድሚት ዝፅርሑ ፀገማት ምዃኖም ተገሊጾም ኣለዉ ኣብ ትግራይ ብሰንኪ ሕፅረት ኢኮኖሚያዊ ዓቕሚ ብዙሓት ወገናት ብሕማም ዓይኒ እናተሰቃዩ ከም ዝርከቡ ዝሓበሩ ኣይተመረሰ ነፀገም እዚ ንምቅላል ሆስፒታል ኩሓ ምስ መዳርክቲ ኣካላት ብምዃን ካብ ዕለት 24 ጥቅምቲ እስከ ዕለት 29 ጥቅምቲ 2018 ዓመተ ምህረት ብኣቆጻጽራ ገዝ ነፃ ወፍሪ መጥባሕቲ ዓይኒ ከም ዝህብ ድሕሪ ምግላጽ ዝተፈላለዩ ፀገማት ዓይኒ ዘለዎም ወገናት ናብ ሆስፒታል ኩሓ ብምምጻእ ግልጋሎት መጥባሕቲ ዓይኒ ብነፃ ንኽረኽቦም ጻውዒት ቀሪቡሎም أبوان كوينات تجري أبغوني قدم مستر دكتور أبي أحمد زمرحو جونوسايدال سراوي تسلفهم قبل عليه حزبه بدل كم زفت سمزن جرالو تجراوي جنرال يوحنس جبر مسكال جون منجاجة نبريزيدنت إساياس سافوركي كتنقعه ترايوم دحر حزي قبل على إيرترا كوينات زول لعن تقوينهم كم تناك قدم حزي نإيرترا ويقع نبريزيدنت إساياس سافوركي فرق صغرو لاصينا زيخونس تقليلنا صغرو لاصينا يوينا كمصكبل نإيرترا ناي مدمساس ديليت كم زلو زملاخت ريتو هيبولم قبل على إيرترا بتدغاغامي فخرا بمسمع زرء زلو جنرال يوحنس جبر مسكال قبل على حزب تግራይ ዝፈጸሞ ኣዝዩ ከቢድ ዝተባሃለ በደል قبل على إيرترا ንምድጋም መደባት ከም ዘለዎ ዘመላኽት ሪኢቶም ኣብ ዝረኸቦም መድረኻት ሚድያ እንዳጠቀሰ ይርከብ لومي رفاد نابق قبسي كايرو زاتو بريزيدنت إيرترا إساياس سافوركي مس بريزيدنت قبسي عبد الفتاح RCC ترخيبهم كم زمخرو تقاليسهم بريزيدنت إساياس سافوركي مس بريزيدنت عبد الفتاح RCC أبزنا بروم تسانحيتم أب قداي السودان قرن أفريقيا أب قداي كأيح بحري زمخرون تخونم أب دحننته قيح بحري بحبار مسرح أب سممعنات كم زبصحون تقاليسلهم قدم مستر دكتور أبي أحمد أب بيت مخريتو كلت حزب إثيوبيا قريبا قبل على إيرترا بركز زبولو متقاطع ملأخت دحر محلافهم بريزيدنت إساياس سافوركي كايرو مئتهم زتقلص انتخون أزي أف قمتن تأتو بريزيدنت إساياس سافوركي نمنقصقاس قدم مستر دكتور أبي أحمد زعنقف دبلوماسي وصيت كاب كايرو حيزوم كمصو تثبيت يقبر بركز زبولو نتفتي محابره ميديا أنصار جنرال تادسا ورد الزقنعه فاتسيمو كاب حق زرحق حاسوت اندان صفارقو يركبون ازي بملكع سبر زينا عبي محابره ميديا زسراج ازولو حابريتم بريزيدنت كزيوم محدار تقري ليترال جنرال تادسا ورد لومي عماسيوم كابيت صحفتهم انتوصم فتنا قتلت كم زي تفتسمهم عبل علي تشكركاريتم تقيت كم زي تتقوسم اندات قسو يركبون حزب تقري نمدن قار حدنت حزب تقري نمزرق عبي سقات كوينات نزركب حزبي عبي فشاقولت نمتحن بروباغانداوين حيلتات تصلاتين بستدراجو ملكم انداسرحو يركبون ازي بقوانقوا تግርኛ بستدراجو ملكم زرغح زلو كاب حق زرحقن نحاسوت حبريتم حزب تግራይ بنقحت ككتاتلو كم زغبا እንዳተጠቀሰ ይርከብ ካብዚ በተወሳኺ መንግስቲ ኢትዮጵያ በሚሊዮናት ገንዘብ ሰሊዑ ኣብ ሰፊሕ نحاسوت ፕሮፓጋንዳ ወፍሪ ከም ዝተዋፈረ ዝፍለጥ እንትኸውን ቅድም ክብል ኣብ መሪሕነት ትግራይ ኢዶ ብምሕዋስ ህዝብ ትግራይ أبكل تكخفافل زخ عالم بوليتيكاو شرح زفترة تخون حزخ حدنات حزب تقرأ نمملس أبس عرن نزر كبن مريحنات نمزراجة ففتحتي نحاسوت بروباغندا وفري اندات الجوه اندات زرق حيركم حزب تقرأ كم تنقع كبر بزقات عمي تصويت قريب اللهم